عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دوزتوا نهاركم؟ تكونوا على خير وبخير. مبروك لعواشركم. انا جبت هاد الثلاجة مع العواشر. المهم هاد الثلاجة راه ماشي انا اللي شريتها، انا جاتني cadeau، شراها ليا يوسف الله يرضي عليه، الله يرضي عليه. المهم ها نتوما راه LG. المهم انا بغيت نشاركها معاكم. المهم يلا دخلوها دابا. المهم اللي شريتها غنشاركها معاكم. المهم واخا ما شريتهاش انا، راه انا داخله عجبها. المهم شرا ليا ولدي، هو اللي شراها. المهم كل واحد تيشري اللي كبيرة، هذه moyenne، ما كبيرة ما صغيرة، المهم moyenne. جرب جرب جرب. المهم هانتوما هي غادي نقلبها مزيان باش تبان. المهم ها هي الفريغو. انا عجبني هاد اللوين هذا بالكحل صراحة. المهم هانتوما هي الفريغو ديالها هو هنايا، هذا هو الفطار ديالها. هانتوما هي هاد الفطار ديالها هو هي. المهم عندها هاد العيبات هادو ديال البيض، ديري فيها البيض. المهم عندها ثلاثة الطاجيرات، هنا اللي تيدار الماء، وهنايا دير اي حاجة اللي بغيت ديريها. القريعات الصغار يجيو هنا والكبار يجيو هنا. المهم عندها ثلاثة الطاجيرات ها هما هي، ها هما هي دابا حتى باقي لاصقين، باقي ملصقين كلشي بالسكوتش. المهم عندها هذا المجر هذا هو ديال الخضرة، ها هو. عندها هاد اللعيبة هادي باش يتسد المجر. المهم هادي راها الماركة ديال LG زوينة. تبارك الله جات زوينة وعجبو. فرحه عندي كبيرة اليوم، فرحانة مزيان. بس علاش ما تكونش عندك الحاجة ويشريها لك شي واحد، راه تجيك واحد الفرحة ما نقولش ليك. دابا انا فرحانة فرحانة بزاف. المهم انا عاد الثلاجة وفرحتني كون شريت شي حاجة اخرى ما عرفت شنو درت. المهم انا غادي ندوز باش غندخلها للكوزينه وندير ليها الطابله ديالها. المهم هانتوما هي هذه الطبيله ديالها اللي غادا نديرها، هي الرجيلات ديالها هما هي باقين فيها. عاد غادي يجي ولدي دابا يركبهم ليا، حيت انا ما غنعرفش نركبها. يجي هو غيركب ليا هذا ونحط على الثلاجة. المهم انا مقادانيش الفرحة، فرحانة. علاش اختي؟ راه الثلاجة راه شي حاجة، حيت انا تخسرت لي الثلاجة بقيت بلاش. المهم هانتوما تنبغي غادا نركبها، غنخليها دابا ندير ليها الطبيله وغنخليها حتى الغدا ونشعلها، وانتم معايا باش غنضرب ليها واحد المسحة باش تبقى زوينة بالخل ان شاء الله. يلا.